كل مكان في الدنيا ليه ميزة خاصة بتميزه عن غيره، إلا مكان واحد بس لما تروحه روحك هتفضل هناك وهترجع من غيرها. سينا واسمها الجميل اللي معناها القمر عند الساميين. شبه جزيرة سيناء هي حالة استثنائية، ليها أهمية استراتيجية وتاريخية ودينية يخلوها من أهم المناطق في العالم. جمالها بيبدأ من موقعها الجغرافي اللي موجود في قلب الكرة الأرضية والرابط الوحيد بين قارة آسيا وأفريقيا. هي كمان مدخل مصر الشرقي وهمزة الوصل بين أم الدنيا وبين الأراضي المقدسة فلسطين الحبيبة. على أرض سينا دارت أحداث عظيمة، الأرض الوحيدة في الدنيا اللي صوت ربنا نزل فيها لما كلم سيدنا موسى عليه السلام على جبل الطور. والقصة معروفة في الديانات التلاتة واتذكرت أكتر من 20 مرة في القرآن الكريم. وكمان كانت شاهد على خروجه من مصر لما اشتد بيهم العطش في الصحراء، ربنا فتح لهم 12 عين مية عذبة شربوا منها. عيون موسى موجودة لحد النهاردة وليها شهرة عالمية في السياحة العلاجية. وهناك ناجى سيدنا موسى ربه جنب شجرة العليق، وهي شجرة نادرة مش موجود زيها في أي مكان تاني على كوكب الأرض. وكتير حاولوا يزرعوها لكن كل محاولاتهم فشلت، علشان تتكرم أرض سينا بالشجرة العجيبة اللي ورقها أخضر طول السنة. ووصلت شهرتها للإمبراطورة هيلانا أم الإمبراطور قسطنطين، اللي لما شافتها قررت تبني جنبها كنيسة في القرن الرابع الميلادي وسمتها كنيسة العليقة المقدسة. وبعدها بأكتر من 100 سنة وتحديدا سنة 548 ميلاديا، الإمبراطور البيزنطي جستينيان الأول يوصل سينا علشان ينشر المذهب الأرثوذكسي، فقرر توسيع كنيسة العليقة وبنى حواليها دير كبير اللي يعتبر النهاردة واحد من أقدم الأديرة في العالم، وهو دير سانت كاترين. شهرة الدير العالمية مش بس بسبب قدسية المكان، لكن كمان بسبب المكتبة الموجودة فيه، اللي تعتبر تاني أهم مكتبة دينية في العالم بعد مكتبة الفاتيكان، لأن فيها أكتر من 6000 مخطوطة في مواضيع مختلفة منها الديني والتاريخي وغيرهم. ومن قديم الأزل أهمية سينا الاستراتيجية والعسكرية حساسة جدا، خلتها مطمع في عين الغزاة من بداية التاريخ ولحد النهاردة. وعلشان كده استقرار الوضع الأمني فيها هو غاية كل حاكم مصري، والشاهد على ده إن أرضها ضمت واحد من أقدم الطرق الحربية في تاريخ العالم القديم، وهو طريق حورس الحربي اللي شقوا المصريين القدماء وقت الأسرة ال18 علشان يأمنوا حركة التجارة ويصدوا أي هجوم من ناحية الشرق. اهتمام المصريين القدماء بسينا بيرجع لعصور أقدم من عهد الأسرة الأولى، ومن أهم المناطق الأثرية الموجودة هناك هي منطقة سرابيط الخادم اللي فيها شواهد أثرية من أول الأسرة الثالثة ولحد الأسرة ال19. وأهم أثر في المنطقة هو معبد حتحور اللي للأسف وقت الاحتلال الإسرائيلي لسينا اتدمر معظم أجزائه وسرقوا معظم اللوحات والتماثيل اللي كانت موجودة فيه. بس أجمل موقع أثري الزمن فضل محافظ عليه هو قلعة مبنية على جزيرة صغيرة على شواطئ طابة، بناها صلاح الدين الأيوبي سنة 1171 لصد غارات الصليبيين وحماية الحجاج المصريين. كل شبر في أرض سينا مروي بدم المصريين على مر العصور، الدفاع عنها والموت في سبيل حريتها هو جزء أساسي من تكوين كل مصري فينا، لأن سينا كانت وما زالت حائط الصد لمصر من أول دخول الهكسوس لحد طرد اليهود منها. أهمية سينا الاقتصادية عظيمة جدا لأنها منجم الذهب والمعادن في الشرق الأوسط والمصدر الأساسي للبترول في مصر، وفي أرضها أكبر مخزون في العالم لأكبر عدد من المعادن النادرة والأحجار الكريمة، علشان كده اسمها أرض الفيروز. وده سر مش جديد لأن معظم حلي ملوك مصر القديمة في متاحف العالم كله مرصعة في فيروز سينا، ومن هنا سماها المصري القديم ختي مفكات يعني مدرجات الفيروز. واحنا كمان ما نسكتش ونختار أجمل مكان على أرضها ونسميه دهب. السحر والجمال والهدوء، المكان اللي لما بتروحه بتحس إنك مولود فيه ومش عايز تمشي منه. سينا كمان تعتبر الضفة الشرقية لقناة السويس، أهم ممر مائي وتجاري في العالم كله، وبتطل على 700 كيلو متر من شواطئ البحر الأحمر والبحر المتوسط. المدن الساحلية هناك فيها سحر مش عادي، دمج رهيب بين الطبيعة البدوية الصحراوية والجبال اللي زي لوحة مرسومة على أجمل شواطئ الدنيا، وهو البحر الأحمر اللي معروف بالشعب المرجانية والأسماك النادرة اللي مش ممكن تشوفها في أي بحر تاني. سينا تستحق عن جدارة تكون عاصمة اقتصادية جديدة لمصر. وبعد ما كان المربط البري الوحيد ليها هو نفق الشهيد أحمد حمدي، الحكومة المصرية في الفترة الأخيرة وجهت أنظارها لإقليم سينا وبدأت في شق أنفاق جديدة تحت قناة السويس، وحاليا مشاريع التنمية هناك وصل عددها لأكتر من 300 مشروع. كرمت سينا من الله بجمال رباني علشان تكون أجمل بلاد الدنيا. وكده حلقتنا النهاردة تكون خلصت، واستنونا في حلقة تانية من مبادرة مصري إيجابي.